مرحبا بكم. اليوم معنا البنات. اليوم غادي نديروا لا طارت بالتفاح اللي غادي نحتاجوا ليها العجين المرمل ولا كريم باتيسير. بالنسبه للعجين المرمل كيف عارفين مثلا درتو 250 غرام ديال الدقيق، كديروا نص ديال العبار ديال الدقيق زبده. ولا كريم باتيسير كاين اللي غادي يخدم بهذه، انا عندي ولكن ما كتجيش زوينه في لا طارت. المهم اللي بغى يديباني يدير هذه. انا اليوم ما غاديش ندير هذه، غادي نصايبوا لا كريم باتيسير هكا في الدار نورمال، ماشي هاد لا بودر. بالنسبه لاباط غادي نحتاجوا 250 غرام ديال الدقيق، 125 غرام ديال الزبده، بيضه، 2 معالق ديال السنيده، 2 معالق ديال الماء، ولاغوم ديال الفاني. بالنسبه لهاد لاغوم البنات راك عارفين كتباع عند اي واحد كيبيع داكشي ديال الحلوه، كتباع ب5 دراهم. انا عندي فاني وعندي حتى ديال الكراميل. نتوما اي اغوم عندكم كتفضلوها في لاباط ولا عندكم هكا موجوده في الدار تقدروا تخدموا بها. دابا غادي ندوزو. بالنسبه للزبده انا كنستخدم زبده من اصل حيواني. عندكم البنات الزبده من اصل حيواني خدموا بها، ما عندكمش تقدروا تستعملوا بهذيك ديال لابواط. المهم اللي كاين في الدار خدموا به. دابا غادي ندوزو باش نصايبوا لاباط. غادي نحطوا 250 غرام ديال الدقيق في واحد البول اللي غتخدموا فيها. غادي نزيدوا عليها هذيك 125 غرام ديال الزبده. البنات نسيت، غادي نحتاجو كيف قلت لكم البنات غنحتاجو شويه ديال الملحه، نسيت ما حطيتهاش في المقادير. وغادي نزيدو هادوك 2 معالق ديال سنيده وشويه ديال لاغوم ديال الكراميل، بلوتو ديال فاني. انا كندير فاني، اللي بغى يدير الكراميل يديروا. كاين لاغوم ديال البسكوي حتى هي كتجي زوينه. دابا غادي نلبسوا هذاك الدقيق بهذيك الزبده اللي عندنا، نحاولوا نبسبسوا هذاك الدقيق مزيان. هي البنات هاد الزبده اللي من اصل حيواني كتجي من هذيك ديال لاباط، المهم كتجي بنينه وكتعطي كتجي لاباط مقرمله، ماشي بحال الاخرى ديال لابواط. كيف عارفين راه ديجا اي واحد كيصايب الحلوه وداكشي راه ليغو كيجيو مختلفين. فوالا ندخلو مزيان هذيك الزبده في الدقيق باش حتى السنيده حتى هي تذوب مع الزبده. هانتوما البنات حتى هي ما تخدمش بزاف، كتخدم غير بالصباع. خدموها غير بصباعكم ماشي دلكوها باش لاباط تبقى زوينه. هكا كنظن انا اصلا ما غاديش نحتاج لهداك الماء، حيت هاد الزبده ديجا دايره خدمتها. ديجا هانتوما راه العجينه كتجمع. وقيلا غناخذ غير الصفار ديال البيض بوحدو، عاوتاني على حساب الكاليتي ديال الدقيق ديالكم. الا كان الدقيق عندكم كيشرب راه غتحتاجوا البيضه كامله ومازال غادي تزيدوا حتى الماء. الا ما كانش كيشرب بحال كيف ما عندي انا راه غتحتاجوا غير هذاك الصفار بوحدو. فوالا صافي كتحاولوا تجمعوها غير بصباعكم. شفتوا البنات كنخدم غير بالصباع ما تدلكوهاش كاع. شوف ها هي تجمعت لي، ما غنحتاجش لهداك الماء وحتى لهداك البياض البنات. تجمعات. دابا البنات ملي تجمعت ليا لاباط ديالي ديجا خارجه منها واحد الريحه غزاله ديال هذيك الريحه ديال الزبده اللي كتكون اصل حيواني، راه كتكون مختلفه ريحتها على ديال لابواط، وخارجه منها الريحه ديال لافاني. دابا غادي نديرها في فيلم اليمونتير اولا البلاستيك ديال الكونجلي، يكون ديال الكونجلي. غادي نديرها في كونجلي واحد نص ساعه، لو طون اللي غادي نوجد فيه لا كريم باتيسير حتى هي خاصها تخشى في الثلاجه ونرجع معكم. الوغ كيف ما شفتوا معايا البنات قبيله وجدنا لاباط ودرناها في الثلاجه، درتها في الاليمونتير ودرتها في الثلاجه لو طون اللي تبرد فيه واحد شويه وتجمع فيه هذيك الزبده راسها.
كونوا حنا وجدنا لا كريم باتيسير. لا كريم باتيسير البنات اش كنحتاجوا لها؟ كنحتاجوا لها نسيترو ديال الحليب، 4 ديال صفار البيض، 4 المعالق ديال السنيده، 2 معالق ديال الدقيق، و لي زاغوم اللي عندكم في الدار، والفويي والكاسرونه. هادو هما المواعين اللي غادي تحتاجوا. دابا اشنو غادي ندير؟ غادي نشدو نسيترو ديال الحليب، غادي نديرو في الكاسرونه، غنحط هذاك نسيترو الحليب في الكاسرونه، وغادي نزيد عليه لاغوم ديال لافاني. انا كيعجبني ندير فيه لاغوم ديال الفاني وديال الكراميل. غنزيد عليه كيف كتشوفوا معايا هنا، غادي نزيد عليه شويه ديال الفاني وشويه ديال لاغوم ديال الكراميل. كتعرفوا البنات الحاجه اللي كيكون فيها البيض ضروري نهرسوها بلي زاغوم، سورتو البنات اللي ما عندهمش مع ريحه البيض. وهذا لا بليبار الناس ما تيحملوش ريحه البيض في الحاجه. غادي نديرو معاه لاغوم، وابري غادي نديروه يفيض فوق البوطه كيف ما كتشوفوا البنات. دابا جبتو فوق البوطه هكا باش يفيض ليا الحليب. غنحرك شي شويه باش يتلقوا ليا دوك لي زاغون مع بعضياتهم. كيف ما كتشوفوا البنات درنا المرحله الاولى ديال لا كريم باتيسير اللي هي درنا هذاك نسيطرو ديال الحليب في الكاسرونه، زدنا عليه اي اغوم عندكم. الا ما عندكمش البنات لي زاغوم تقدروا ديروا غير هذاك السكر فانيي اللي كيكون في لي ساشي، ودرناه دابا فوق البوطه باش يفيض. لو طون اللي غادي يفيض فيه هذاك الحليب اولا غادي يسخن فيه مزيان اللي وصل لدرجه الغليان. غادي نشدو هذوك 4 صفار البيض، غنزيد عليهم هذاك 4 ديال المعالق ديال سنيده، وغادي نزيد عليهم 2 معالق ديال الدقيق. غادي نحرك هذا الشيء مزيان. دابا البنات غتبقاو على التحريك حتى يعود لكم الخليط شويه مايل للبيوضه، عاد غادي تحبسوا التحريك. فوالا كيف ما كتشوفوا البنات من بعد ما فاض لنا الحليب اولا وصل السخونيه لدرجه الغليان، ومن بعد ما الحليب كيف ما كتعرفوا نعاود نقولها زدنا عليه اي اغوم عندك في الدار، ومن بعد ما شدينا هذوك 4 ديال صفار البيض مع 2 معالق ديال الدقيق مع 4 المعالق ديال السنيده، بقينا كنضربوهم مزيان حتى كنحسوا بديك السنيده فريمون دابت لينا مع الخليط. فوالا كنجيبوا هذاك الحليب وكنكبوا غير شي شويه، كنكبوا شويه باش ما يطيبش لينا البيض. كنكبوا شويه وكنحركوا. نكبوا شويه ونحركوا ونعاودو نكبوا لو ريست ديال الحليب. ودابا غادي نعاودو نرجعوا للكاسرونه ونديروه فوق البوطه، وحنا كنحركوا بشويه بشويه حتى كيعقد لينا الخليط وكتعود عندنا اون كريم. هاد لا كريم البنات راه فريمون راه لا علاقه ليها بهاد لا بودغ اللي كناخدو، راه كتجيب بنينه، كتجيب بنينه بزاف اكثر ما كتخيلوا. مني غادي تصايبوها ما غاديش تبقاو تستغناو عليها. فوالا البنات مني درنا لا كريم في الكاسرونه جبناها هنا فوق من البوطه، غادي نطيبوها باش تعقد لينا. ولكن البنات بقاو التحريك باش ما تلصقش لكم لا كريم وتحرق لكم من القاع. فوالا البنات ملي كتبقاو تحركوا فوالا كتعقد لكم لا كريم بحال هكا. صافي ملي توصل لكم هاد التكستور صافي حبسوا، حيت اون فوا كتحيدوها من فوق من البوطه راه كتزيد عاوتاني تعقد. البنات واحد لاستوس باش تبقى لكم لا كريم زوينه،
نسيت ما جبت حدايا الزبده، انا غنمشي نجيبها. مني اون فوا كتحيدوها هكا من فوق البوطه كتزيدوا فيها معلقه ديال الزبده. انا نمشي نجيب معلقه. فوالا البنات كتزيدوا فيها معلقه ديال الزبده. بالنسبه للبنات اللي غنديروها فريمون غيديروها في الثلاجه، غادي تحولوها لشي بول اخر، شي بلاكه اخرى، ومن بعد غادي تشدوا الفيلم اليمونتير. غتكونوا ما كتسمعونيش، قلت لكم البنات اللي غيديروها في الثلاجه غادي ديروها في واحد البول، ومن بعد غتشدوا الفيلم اليمونتير وغادي ديروه في لو كونتاكت مع لا كريم، يعني غتحطوه على لا كريم هكا لاصق على لا كريم. علاش؟ باش اول حاجه باش هذيك السخونيه ديال لا كريم ما تطلعش على الفيلم اليمونتير ويدير الماء ويقطر لكم على لا كريم، وثاني حاجه باش هذيك لا كريم اللي صايبتو ما ديرش لكم واحد القشره قاصحه من الفوق، ملي غتبداو تخدموا بها غتجيكم صعيبه. بالنسبه لهاد لا كريم البنات راه ما كتخدموش بها غير في هاد لا طارت اللي انا درت. هاد لا كريم البنات تقدروا تعمروا بها لا باتاشو، تقدروا تخدموا بها في لي كريم ديال لي غاتو مثلا. مع الوقت دابا نوريكم واحد لا كريم سميتها لا كريم موسلين، كتخلط هاد لا كريم يعني لا كريم باتيسير كتخلط مع لا كريم فريش طالعه اللي هي لا كريم شونتي، كتعطيك اون كريم موسلين. كتقدري تعمري بها لي غاتو دانيفرسير من الواث، كتقدري تعمري بها اي غاتو، تقدر ديريها من فوق من لي كاب كيك، من الفوق لي كاب كيك ديال لي زانيفرسير ولا اي حاجه. مهم مع الوقت هاد لي فيديو غادي نديرهم ان شاء الله في القناه باش تستافدوا هكا كومبا تشوفوني كيفاش غادي نخدم بها. دابا بوغ هاد لا طارت غادي نخدموا غير بهكا لا كريم باتيسير، يعني ما مزيوده حتى شي حاجه من غير هاد المعلقه ديال الزبده. من بعد ما وجدنا لا كريم باتيسير كيف ما كتعرفوا البنات، هاد لا طارت اللي غادي نديرو لا طارت هكا، يعني لا بات باقي ما طايباش وغنكبوا فيها لا كريم باتيسير. يعني ما غاديش تحتاجوا انكم تخشيو لا كريم باتيسير في الثلاجه بوغ داكشي اللي قلت لكم ديال اللي بغيتو تزوقوا بها لي كاب كيك وداكشي، عاد غتحتاجوا انكم تخشوها في الثلاجه. دونك كيف ما كتشوفوا ها هي لا بات ديالي تجمعات من بعد نص ساعه في الثلاجه. غادي نرش سطح العمل بالدقيق باش ما تلصقش ليك العجينه، وغادي نطلقها بالمدلك وغادي نحطها في لو مول. عندكم بيركس خدموا به، عندكم مول ديال اي مول عندكم داير خدموا به. وانا باسكو كتشات ليا العجينه غادي نديرها حتى في هاد، غندير حتى دي ميني طارت جوج، هذاك الشيء اللي غيشات ديال العجينه ما يضيعش. فوالا من بعد ما درنا لا بات هكا درناها في لو مول، وهذيك العجينه اللي شاط لي درتها في هاد لي مول الصغارين. لا كريم وجدات لينا، قطعت شويه تفاح. نتوما البنات تقدروا ديروا مثلا البنان، ولكن البنان ملي كيطيب تعطي واحد لاغوم في شي شكل. المهم هي من الاحسن تصاوب التفاح وشويه ديال لي فروي كونفي. انا لي فروي كونفي ماشي ضروري، فاكولتاتيف يعني غير اختياري، تقدري تستغني عليهم. انا كندير لي فروي كونفي غير باش نهرس هذاك اللون ما تجيش باهته. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نشد هذيك لا كريم اللي صايبت وغادي نكبها في وسط من لا طارت. نكب شويه هنا ونكب شويه هنا. البنات غادي هاد لا طارت غادي نستفق منها هذا التفاح، وغادي نرشها شويه بلي فروي كونفي. غنديرها في الفران ناقص. انا كنطيب فران ديال الغاز، نديرو فريمون ناقص على 45 دقيقه، ناقص مزيان على 45 دقيقه باش طيب لك لاباط مزيان وتجي مقرمله. و صافي ابري كتخرجيها كتقدري ديري لها شويه ديال الناباج، ولا كتقدري تحتفظي بها غير هكا كيف ما كتخرج من الفران. فوالا البنات هذا الشيء هو اللي كاين بخصوص لاباط ولا كريم وكيفاش نصايبوا لا طارت ديال التفاح. فوالا كنتمنى نكون كنت خفيفه على قلوبكم. و لا فوتو ديال لا طارت غتلقاوها في لافان ديال لا فيديو. الى عجبكم لا فيديو ما تنساوش بلي جيم ولي كومونتير هكا باش تشجعونا باش نديرو دي فيديو جداد، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. شكرا على المتابعه والى اللقاء.